السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم. بعد ما درنا الكولي ديال الفرومبواز في لا كونجيلاسيون، ندوزو للمرحلة الثانية في البريباراسيون ديال لاموس سيترون ديالنا اللي غتكون بواحد لانسير ديال لا بيغي دو فرومبواز. دونك لا بيغي راهي لي ديجا كونجلي، دابا غير خصنا نصوبو البسكوي ديال اللوز، دونك البسكوي اموند ولا البسكوي سوكسي اللي غادي نشوفو المقادير ديالو ونشوفو التطبيق ديالو حالا ان شاء الله مع بعضياتنا. دونك البسكوي ديال اللوز اللي هو سميتو البسكوي سوكسي غنحتاجو 4 ديال الابيض البيض، 50 غرام ديال السنيده، 100 غرام ديال اللوز بودر، و 100 غرام ديال السكر كلاصي، 50 غرام ديال الدقيق، و 20 غرام ديال بودر كاكاو شوكولاط غبره. الا ما بغيناش نديروه شوكولا نحيدو بودر كاكاو، نخليو المقادير نفسها والطريقه نفسها. دونك بالنسبه لهاد البسكوي عندنا فيه جوج مراحل، ابيض البيض مع السنيده غنطربوه مزيان باش طلع لي هاد لا مورانغ هادي مزيان، باش ما تجينيش جاريه، خصها تجيني متماسكه. غادي خصني ما تكون عندي حتى شي قطره الماء، سواء في الطراب ديالي ما تكون حتى قطره ديال الماء، في العجانه ديالي ما تكونش حتى قطره ديال الماء، وحتى الا غسلت البيض ديالي ما نخليهش كيتقطر بالماء باش ما يخسرش ليا لا مورانغ. هذا الشرط الاول. الشرط الثاني، ملي نكون كنصفي ما تدوش ليا حتى قطره ديال اصفر البيض باش ما تجينيش لا مورانغ طايحه. ما غاديش نخويو دونك غنديرو ابيض البيض، السنيده ما نخواش ضربه وحده على الابيض البيض، غنبداو تنضيفوها بشويه بشويه نخليوها حتى تطلع. دونك كي تطلع لا مورانغ غادي نكون جمعت اللوز بودر مع السكر كلاصي مع الدقيق مع الشوكولاط غبره، نكون خلطهم بربعه بهم ونضيفهم على ديك لا مورانغ من التحت للفوق بحال الشكل ديال لا جينواز. وفي الاخير نخوي كلشي في الطاوه ديالتي 28 في القطر ديالها، 28 في الطول وفي العرض ديالها، وندخلها في الفران في 200 درجه. غنكتبوها طياب 200 درجه. المده ديال الطياب 4 حتى ل 5 ديال الدقائق، من 4 حتى ل 5 دقائق، ونكونوا وجدنا بيان سور لو بسكوي ديالنا. دونك على بركه الله نبداو التطبيق ديال هادشي. اذا عبرنا 4 ديال ابيض البيض، ها هما 50 غرام ديال السنيده. غادي نطلعوا ابيض البيض ونبداو تنضيفوا عليه السنيده بشويه بشويه، وغادي نوجدوه هنايا 100 غرام ديال اللوز بودر والدقيق وسكر كلاصي وبودر كاكاو، نغربلوهم باش نضيفوهم على البسكوي ديالنا. الفران شاعل في 200 درجه، واصل 200 دوغري. دونك دابا غادي ندخلو الطاوه ديالنا بيان سور السرعه القصوى، غادي نديرو ابيض البيض في السرعه القصوى. اذا من بعد ما طلعت لنا لا مورانغ ديالتنا، ها هو غربلنا النواشف، تقولوا نتوما النواشف. هو لا مورانغ خصها تكون متماسكه مزيان، خصها تكون بيان ساغي، خصها تكون شاده في راسها. شنو اللي تيخلي لي لا مورانغ ديالي تكون طالعه بهذا الشكل؟ هو انني احترمت الشروط ديالها. ابيض البيض كله ما معاه حتى قطره ديال اصفر البيض، بالاضافه الى الماء ما عندي حتى قطره ديال الماء. بزاف الناس يقول لك شاف واش خاصني البيض نخليه في حراره المطبخ، واش نجبدو من الثلاجه 3 ايام، واش نصفيه يومين، واش نخليه. لا، هادشي كله ماشي مشكل. سواء كان البيض جديد يعني في الثلاجه، سواء كنتي جبتيه من عند البقال، خصو غير ما يكونش خاسر. تحترموا الشروط ديال ابيض البيض، كتطلع لنا لا مورانغ متماسك. الدور ديال فوالا يا حيدناها. الدور ديال السنيده ديال السكر هو انها كتخلي لنا لا مورانغ بيان ساغي متماسك. دابا غنبدا تنضيف الخليط، من التحت للفوق بشويه بشويه. هاد الخليط على 3 مرات او على 4 مرات. هانتوما نخوي الجزء الاول، نحرك شويه بيديا بحال هكا بالفوي، نعاود نزيد ثاني الجزء الثاني ديال البسكوي ديالي،
ودائما الفران ديالنا راه شاعل في 200 درجه. الفران ديالنا راه شاعل في 200 دوغري باش ما ندخلوش البسكويت ديالنا عاد نشعلوا الفران، سواء كان الغاز سواء كان الضو. نشعلوا الفران ديالنا في حراره ديال 200 درجه ونخليوه سخون. خاصنا ندخلوا البسكويت ديالنا والفران بيان سور يكون سخون. وهذا البسكويت هذا باش كيمتاز تيجي معلق، تيجي رطب، فيه مذاق تاع اللوز. ما تنسقيوهش نهائيا، ما تيحتاجش نسقيوه لانه تيجي فتي ومعلق بزاف. فوالا اول بسكويت ديالنا كملناه. دونك غادي ناخذوا الطاوه ديالنا تكون فيها 32 في القطر، 28 حتى 32 في القطر، 32 على 32. ما نديروش طاوه تكون كبيره بزاف. بالضبط بابي كويسون واحد 60 على 40 نقسموه على جوج. دونك الا قسمنا بابي كويسون فيه 60 على 40 غتجينا تقريبا واحد 40 على 30. دونك 40 على 30 مزيانه في هذا البسكويت ديالنا. ونحاولوا ايطاليو لو بسكويت ديالنا فوق من بابي كويسون. فوالا وندخلوه الفران في 200 درجه في الفرن. ضوء بيننا. دونك فوالا ندخلوه في الفران 200 دوغري. هو الفران ديالنا شاعل واصل 200 درجه. نديروه في الوسط، شعلنا الفوق والتحت. نديرو الطاوه ديالنا في الميليو ديال الفوق ونخليوها بيان سور واحد 4 حتى ل 5 ديال الدقائق ونجبدو لو بسكويت ديالنا وندوزو لحاجه اخرى. اذا لو بسكويت ديالنا هو دوز بخمسة 6 على حسب 300 ديال الدقائق. دونك بين 4 5 300 ديال الدقائق على حسب الفران على حسب الحراره ديالو. دونك هو خرج رطب فتي بزاف معلق. نخليوه شي شويه جانبا حتى يبرد وندوزو نديرو به المونطاج ديالنا. غادي ندوزو دابا للكريم سيترون. غادي بعد ما وجدنا بسكويت سيكسي ديالنا غادي ندوزو لا كريم سيترون اللي هي كريمه الحامض. هاد لا كريم سيترون فاش كنلقاوها؟ تلقاوها في لي كاطو ديال الكلاص تاع السيترون، كتكون كوم كلاصاج ولا شي بارفان. تلقاوها في لي كريب سيترون، في لي كريب تلقاوها في لي فينوازري طايبين تنقدروا نعمروهم بلا كريم سيترون، وتلقاوها في لي طارت سيترون حتى هما، وتلقاوها حتى في لي طارت سيترون مورانغي. دونك لا كريم سيترون كتمشي لنا في لا باتيسري فرونسيز بزاف ديال الحوايج كلها تتوجد بطريقه واحده. نشوفوا بناش كتكون 250 غرام ديال عصير الحامض، 300 غرام ديال السنيده، 250 غرام ديال الزبده، 4 ديال اصفر البيض وجوج بيضات. اول حاجه غادي ندير العصير ديال الحامض والزبده فوق النار وغنضيف عليهم 200 غرام من هاد السنيده اللي بقات. دونك 200 غرام ديال السنيده من هاد 300 والعصير الحامض ورابعه ديال الزبده، هادو كلهم غنشعل عليهم فوق النار، و4 ديال اصفر البيض وجوج بيضات زائد 100 غرام ديال السنيده اللي بقات عندي. غادي نخلطها بالطراب في واحد الاناء بوحدو. دونك عندي العصير ديال الحامض، عندي الزبده وسنيده 200 غرام فوق النار كيطيبوا، وعندي 4 ديال اصفر البيض وجوج بيضات و100 غرام ديال السنيده مخلطين بالفوي جانبا. من بعد ما تيغلى ليا هذا الخليط، من بعد ما تيغلى تنضيف عليه اصفر البيض مع البيض والسنيده فوق النار وتنبدا تنحرك. هنا تيمكن لي نحرك فوق النار مباشره وبشويه عليا حتى تتبان ليا ليبيليسيون الغليان، وتندير واحد التجربه اللي غادي نوريها لكم. تنعرفوا طاب اولا تندير باماغي تنديرو فوق حمام مريم وتنخليه يطيب مره تنحركو. بالنسبه للباماغي تيتعطل علينا، في الباماغي تيتعطل، مي غادي نديرو فوق النار مباشره البيض مع السنيده وكلشي فوق النار. نبقى تنحرك وغندير واحد السباتول ديال العود ولا ديك لا مارينز، غنحرك غادي نهز وندوز الصبع ديالي وسط الخليط. الا بان ليا الفوق داك الخط اللي طراسيت الفوقاني تيدمع على التحتاني راه باقي ما طابش. الا بان لي دوزت ان تخي واحد الخط وما بقاوش كي دوك جوج بلايص ما توصلوش بعضياتهم، غادي نعرف بان لا كريم سيترون ديالتي طابت.
غنحيدها فوق النار، غتكون جاريه بيان سور سائله، خصها تضرب بميكسور وتبقى في الثلاجه ليله كامله. غادي نعاود الطريقه ديال لا كريم سيترون. غادي نعاودها. العصير ديال الحامض في كاسرونه سنيده 200 غرام من هاد 300 غنهز لنا 200 غرام نضيفها على العصير د الحامض، وهاد 4 ديال الزبده. هاد الثلاثه هادو كلهم غادي نحطهم فوق النار، غادي نديرهم فوق النار. من بعد 4 ديال اصفر البيض وجوج بيضات زائد 100 غرام ديال السنيده اللي بقاو عندي، غادي نحركهم بالفوي. الوقت اللي هذا غيدير الغليان غنضيف عليه الخليط ديال البيض والسكر والسنيده فوق النار، نبقى تنحرك بالفوي. من بعد غادي ندير واحد السباتول ديال العود وسط منه باش غادي نعرف لا كريم سيترون ديالتي طابت. الا دوزت صبعي وبان لي بان الفوق ما تيدمعش على التحت، غنفهم بانها طابت. غنحيدها ونشوفوا من بعد اش غادي نديروا، لان غنقسموها على جوج وغنشوفوا واش خصنا نديروا من بعد. اذا كيف قلنا درنا العصير ديال الحامض هنايا 4 ديال الزبده و200 غرام ديال السنيده، ها هما درناهم هنايا. قلنا هادو غادي نشعلوا عليهم فوق النار، ديجا راه البوطه شاعله. وهنا ندير 4 ديال اصفر البيض وجوج بيضات و100 غرام ديال السنيده، غادي نخلطهم مزيان. دونك العمليه سهله جدا. نتسنى هذا الخليط هذا حتى يدير الغليان ونضيف عليه البيض والسكر. غنبقى تنحرك بالفوي فوق النار. من بعد ما يبان ليا بدا تيطيب غنكمل بلا سباتول ولا بلا ماغيز تنحرك، وغادي نهزها من وسط الخليط مره غتكون بيان سور فيها لا كريم سيترون. وندوز صبعي بسرعه. ملي غندوز صبعي غادي نكون فرقت المسافات بجوجهم بين السيترون الفوقاني والتحتاني. الا بان ليا السيترون الفوقاني كيدمع على التحتاني صافو دير بانه باقي ما طابتش. ولا دوزت صبعي وبانت ليا هاد لابارتي بقات بلاصه واخرى بلاصتها، وداك الفارق اللي بيناتهم ما فيه حتى شي حاجه، تما غنتاكد بان لا كريم سيترون ديالتي طابت. نحيدها فوق النار نضربها بالميكسور، غنقسموها على جوج. النص غنديرو فيه الجيلاتين 6 ورقات غنخدمو به دابا، والنص الاخر غندخلوه للثلاجه يبرد حتى الصباح ان شاء الله باش نكلاصيو به لو كاطو ديالنا. دونك ساهله العمليه. اذا من بعد ما مع الحامض ديالنا والزبده والسكر داروا لنا الغليان، غادي نحيدوهم من فوق النار. قلنا غادي نضيفوهم على البيض ديالنا والسكر، نخلطوهم كاملين ونرجعوهم في كاسرول اللي تكون كبيره. اذا من بعد ما ضفنا هنايا السيترون مع البيض مع كلشي الخليط، خصني نعاود نرجع للنار مره ثانيه. انا غنبقى تنحرك فوق النار، ما نزقاش من التحراك باش ما تحرقش ليا حتى تيبان ليا بانها بدات كطيب. ومن بعد غادي نستغل لا مارينز، غنبدا تنحرك بلا مارينز باش كنعرفوا لا كريم سيترون ديالنا طابت. لا كريم سيترون ماشي بحال اون كريم باتيسير، ما عمرني نقدر نعرفها طابت لانها كتكون جاريه ما كتجمعش ما كتقصحش. باش كنعرفها طابت هو انني غادي ندوز مثلا وسط من هكذا وسط السيترون. فاش غندوز هاد الصبع ديالي غتبان ليا كتدمع، غنعرفها باقا ما طابتش. دونك غنبقى تنحرك صافي سي بون. اذا حنا تنحركوا لا كريم سيترون ديالتنا، هي بدات كدير الغليان فوق النار. غنحيدوا الفوي ديالنا، ناخذوا سباتول ديال العود ولا ماغينز بحال هذه، ونبداو تنحركوا الجوانب. ولا قدرنا نحركوا على شكل 8 يعني تويت، كنحركوا الجناب ديال لا كاسرول كلها وندخلوا لداخل بهذا الشكل هذا. نبقاو تنحركوا بحال كنكتبوا 8 فوق من لا كريم سيترون ديالنا باش ما تحرقش. ومره غادي نقلبوا بهذا الشكل هذا، راه باقا كتدمع عليا. دونك غادي نتسناو حتى تبان لنا بان شدات في راسها وغنعرفوها طابت. كريم سيترون ما خصنيش تزكى من التحرك، ما نحبسوش باش ما تحرقش لينا بيان سور لا كريم سيترون ديالتنا. فوالا سي بريسك قريب، دونك قربات. دونك غادي نشوفوا، لاحظوا معايا فوالا مابقاتش كتدمع. دونك طابت لا كريم سيترون ديالتنا. غادي نحيدوها فوق النار. وجدت 6 ديال لي فوي دو جيلاتين، وجدت 6 ديال لي فوي دو جيلاتين. غادي نقول لكم علاش غنحتاجوهم من بعد. غادي نقسموا لا كريم سيترون ديالتنا على جوج، ديك لا كاسرول تقريبا غنقسموها على جوج. لاحظوا معايا تقريبا يعني غادي نلوحو 6 ديال لي فوي دو جيلاتين مباشره في واحد النص الاول ونخليوها تذوب. هذا هو اللي غادي يتخلط لينا مع لا كريم باش غنديروا لا موس. دونك هذا نخلطوه ونخليوه جانبا. دابا غنخدموا به مع الكريمه ديالتنا، وهذا غادي نضربوه بميكسور
ونخليوه حتى لغدا ان شاء الله في الثلاجه العاديه ماشي في المجمد، نخليوه في الثلاجه حتى لغدا ونخدموا به. اللي غنحتاجوه دابا حالا هو هذا النص اللي درنا فيه 6 تاع لي فوي دو جيلاتين. اوكي، اذا هنايا مرحله مهمه بغيت ندوي لكم عليها. هاد لامون سيترون ديالنا بعد ما صوبنا لا كريم سيترون اللي طيبنا قسمناها على جوج، النص درناه في هاد لاكاسرول، زدنا عليه 6 تاع لي فوي دو جيلاتين. هاد الجيلاتين الدور ديالهم هما اللي غيشدوا ليا الكريمه ديال الكلاص، من بعد غادي نشوفوهم لاش غيصلحوا لينا، هادو غيبقاو جانبا دابا غنخدموا بهم. النص الثاني هذا بغينا نزينوا به الكاطو ديالنا، بغينا نديرو به لي كريب ديالنا، بغينا نديرو به لي طارت سيترون. هو هذا ما غاديش نديرو فيه لا جيلاتين لا حتى شي حاجه، غادي نضربوه بميكسور، ما نخبيوش في الكونجيلاتور، غنديروه في واحد السوبيره ونديرو ليها كونتاكت فيلم بابي فيلم من الفوق وندخلوها في الثلاجه، ماشي في المجمد، الثلاجه العاديه بوزيتيف، ونخليوه ليله كامله. الصباح غادي نقدروا نهزوه بلا كويير بمعلقه غيبان لينا شاد في راسو. دونك هو دابا راه جاري، ولكن راه الا بات في الثلاجه غيشد في راسو. المجمد غادي يخرج عليه، ما نديروش في الكونجيلاتور، وضروري نضربوه بميكسور او نطحنوه في ماكينه العصير عاد نخبيوه ليله كامله. ما نقولش مع راسي نبيتو في الثلاجه حتى الغدا عاد نطحنو، غادي نجريه غيطيح، خصني نطحنو دابا باش يلاه تيطيب وندخلو ماشي كونجيلاتور، الثلاجه العاديه باش يشد في راسو. الا شد في راسو مابقاش خصني باقي نضرب فيه، هكا نهز منه ونخدم به بشويه عليا. اذا من بعد ما طحنا لا كريم سيترون ديالتنا، ها هي كتجي لاحظتوا كيش دايره رطبه بزاف، كتجي خفيفه ليس، ما فيها حتى شي حبه ديال السيترون، كتجي رطبه ورائعه جدا. دونك ها هي هذه غادي نخليوها، غادي نغلفوها ببابي فيلم بلاستيك الغذائي، غادي تدخل الثلاجه ليله كامله. هذه اللي درنا فيها الجيلاتين باقي غادي نرجعوا ليها، باقي غادي نحتاجوها. دونك غادي نخليوها جانبا حتى نطلعوا لا كريم فريش ونشوفوا التتمه ديال المقادير ديالنا. هذه غندخلوها في الثلاجه العاديه، ما تدخلش المجمد، فقط في الثلاجه العاديه تبقى فيها ليله كامله، ومن بعد نجبدوها ان شاء الله نخدموا بها. اذا لانسير ديالنا اللي درنا البارح دخلنا جمد غنحتاجوه اليوم، هو هذا جامد وسط الكاطو. يا اما ندير واحد الموس هنا ونحل الجناب ديالو باش يطيح ليا باش يبقى عندي، نخبيه عاوتاني في المجمد لانني نفس المول غنعمر فيه، هذا لو ساحكل غادي نعمر فيه، اولا نضرب بلو شاليمو بحال اللي بغيت. دونك نقدر الا ما عنديش ان شاليمو ندخل، لاحظوا معايا، ندخل الموس ديالي هكذا في الجنب ونهبط على لانسير ديالي هكذا بالطريقه هذه حتى تنجيب الدوره كامله على المول، ومن بعد لانسير ديالي غيهبط بوحدو غيخرج بوحدو، وخصني نحطو فوق ان بابي كويسون، ما نحطوش فوق لا طابل مباشره، ونخليه بيان سور. ها هو غادي يخرج دابا، غنحيدوه هوب، نحطو المول ديالنا باش يتغسل، نعاودو نخدمو به. والانسير ديالنا ها هو الكولي ديال الفرامبواز جامد، غادي نعاودو نرجعوه للمجمد حتى نبداو المونتاج ونديروه باش تجينا طبقه ديال لو بسكوي. اوكي، دونك غنعاودو نرجعوه للمجمد حتى نوصلوا عليه ان شاء الله ونخدمو به. اذا من بعد ما طيبنا كريم سيترون، تبعنا كنا اننا طيبنا لا كريم سيترون، قسمناها على جوج، النصف ديالها زدنا عليه 6 ديال لي فوي دو جيلاتين، دونك هما داخلين عندي في هذه الكماله. 500 غرام ديال لا كريم فريش غادي نطربها مع 100 غرام ديال السنيده، ونضيف عليها كريم سيترون. هذا النص هذا ديال لا كريم سيترون زائد الجيلاتين غنضيف عليه لا كريم فريش زائد السنيده طالعين باش ندير المونتاج ديال لو كاطو ديالي. بطبيعه الحال ضروري هنا بالنسبه للسكر اختياري، راه تيمكن لي اللي ما بغاش السنيده يدير زيرو سكر، فقط لا كريم فريش يطربها، واللي بغى يدير 50 غرام السنيده يديرها، اللي بغى يدير 70 غرام، واللي بغى يدير 100 غرام تاع السنيده يقدر يديرها. دونك غادي نطربوا دابا السيترون تاع لا كريم فريش مع 100 غرام ديال السنيده، ونضيفوا عليه داك السيترون اللي كنا زدنا فيه الجيلاتين، نص السيترون اللي زدنا فيه الجيلاتين، 6 تاع الورقات، ونعمروا بهم لو كاطو ديالنا ونخليوه يتكونجلا ليله كامله. دابا لحد الساعه كملنا المقادير، وغادي ندوزو دابا ان شاء الله نطلعوا لا كريم فريش، غنضيفوا عليها كريم سيترون ديالنا هو هذا اللي فيه جيلاتين، ما خصنيش نديروه في الثلاجه باش ما يتجلدش لينا، نخليوه فقط جانبا. ومن بعد ما طلع لا كريم فريش غنخلطوا لا موس
سيترون. عندنا لو بسكوي سكسي اللي صوبناه ديال اللوز. لانسير ديالنا هو كاين ديال الفرامبواز، بالاضافه الى لا كريم فريش مع السيترون. ونبداو المونتاج ديالنا ان شاء الله باذن الله، وندخلوا الكاطو ديالنا المجمد باش يبرد. اذا قلنا 100 غرام ديال السنيده هي درناها، عبرناها في لا كاسرول، عبرناها في لا باسين. غنزيدو عليها السيترون ديال لا كريم فريش. غنزيدو السيترون ديال لا كريم فريش على نحل الثانيه. فوالا نزيدو السيترون ديال لا كريم فريش شويه باش ما طيرش علينا، نخويوها. فوالا تري بيان. دونك فوالا 100 غرام ديال السكر زائد السيترون ديال لا كريم فريش. غنطلعوها في الطراب حتى تطلع تولي اون كريم. وبيان سور نخلطو معاها لا كريم سيترون اللي فيها الجيلاتين، 6 ديال لي فوي دو جيلاتين. ومن بعد بيان سور نبداو المونتاج ديالنا ان شاء الله على بركه الله. اذا لا كريم فريش ديالنا هي طلعت، كريم سيترون ديالتنا هي بالجيلاتين كاينه. قبل ما نخوي لا كريم سيترون على لا كريم فريش، انا احتمال الا خويت لا كريم سيترون على لا كريم فريش يمكن يتعزل ليا الجيلاتين خيوطه وتخسر ليا لاموس ديالتي وما تجينيش ليس. في لوغو ديالها غتجي زوينه في السيترون، غتجي رائعه، ولكن في المنظر ديالها راه يمكن ليها تخسر ليا. دونك غادي خصني نهز من هاد لا كريم واحد 3 تاع لي كورن بهذا الشكل هذا ولا جوج، ندخل عند لا كريم سيترون هي الاولى بهاد لا كريم فريش، نحرك هنا مزيان حتى داك لو شوك اللي غادي يكون عندي ما بين لا كريم سيترون وما بين لا كريم فريش نحيدو، باش يكون عندي ان ايكيليبر ما بين هاد لاباراي وهاد لاباراي، تيكون عندي بحال التوازن. لان الجيلاتين هو سونسيبل للبروده، حساس للبروده بزاف. الا خويت لا كريم سيترون على كريم فريش بارده، هذاك لو شوك اللي غيوقع ليا الاول يمكن يخلي ليا الجيلاتين كتجلد في البلاصه وتتعزلوا ليا حبيبات ديال الجيلاتين. حتى الا كانت عندي ان غاناش ديال الشوكولات، مع بعض المرات هنايا الشوكولا دايبه، الا خويتها على كريم فريش مباشره كيتسمى ان شوك اللي تيطرا، تيخلي لي الشوكولات كيتعزل ليا حبيبات وقاصحين. دونك تيخصني ندير توازن ما بين هاد لو ميلونج وهاد لو ميلونج، هاد الخليط وهاد الخليط، باش ندير التوازن بيناتهم. كنهز من هذا اللي بارد شويه نضيفو على هذا اللي شويه دافي، نخلطهم بجوجهم مزيان حتى كيولي عندي هنايا توازن. وابخي نخوي بشويه عليا، ما عنديش اشكال نخوي هاد السيترون ديالي على لا كريم كامل، ونبدا تنحرك بشويه عليا من تحت الفوق ونحصل على ان كريم موس سيترون اللي تتكون رائعه في الماكله ديالها وكتكون طوب في لوغو ديالها. دونك فوالا غنبدا دابا تنخلط باش نحصل على ان موس سيترون اللي تتكون لا موس سيترون ما تتكونش هي صفرا بزاف، ما تتكونش صفرا. الا كانت صفرا ولا خضراء راه تيكون فيها لاغوم. بعض المرات كنلقاو الكريم سيترون بهاد لا كولور هادي، ولا تلقاوها بهاد لا كولور، راه دوك تيكون بحال داك لاغوم. باغ كونطخ اللون ديالها هو هذا، كتكون صفرا بحال اللون اللي كاين في العصير ديال الحامض، كتكون فيها واحد الصفوريه اللي خفيفه بزاف. فوالا هي لا كريم سيترون ديالتنا وجدات، لا موس سيترون ديالتنا وجدات. وبيان سور يمكن لنا دابا نبداو المونتاج ديالنا ان شاء الله. اذا لو بسكويت ديالنا ها هو حيدناه من لو بابي هو الاول. جبنا المول، لانسير ديالنا هو وحدنا وجدناه. لا موس سيترون اللي خلطناها. دونك لو سيركل داك اللي كنا درنا فيه لانسير في القطر ديالو كاين واحد 24 سنتيم في القطر، غنحاولوا دابا نزيدو فيه واحد 2 سنتيم تقريبا باش يكون لانسير ديالو يدخل وسط منه. ما خاصش يكون قد لانسير قد الكاطو ديالنا، يعني قد الكولي قد الكاطو، ما خصهمش يكونوا قياس واحد، خاص تكون واحد شويه تاع لا ديفيرونس بيناتهم. فوالا يخلينا واحد شويه الفرق بيناتهم باش من بعد ان شاء الله نبداو تندخلوا لو كاطو ديالنا. اوكي تري بيان. من بعد غادي نحاول نقطع لو بسكوي ديالي، اللي غادي نحتاجو. فوالا انا قطعت لو بسكوي راه رطب تيقدر يتقطع بسهوله. غنحيد هاد لي شوت هادو. الا بغيت نديرهم من الوسط يمكن ليا، الا ما بغيتش فقط ندير المونتاج ديالي. اوكي اذا غادي نحاول نبدا المونتاج. غادي ندير واحد ثلث ديال لاموس ديالتي هي الاولى، ندير واحد لو ان تيير. غادي ندير ثلث ديال لاموس ديالتي وسط من الكاطو،
ونحاول نطالي بلا سباتول بشويه عليا لداخل بهذه الطريقه هذه. دونك شويه عليا ندير طبقه قاده تكون فيها تقريبا واحد 2 سنتيم حتى 3 سنتيم في العلو ديالها، تبقى مقاده بشويه عليا. ومن بعد ناخذ الكولي ديالي تاع الفرomboise اللي كنت جمدته، وغادي نحيدو من لو بابي كويسون بشويه عليا، غنحاول نحطو لداخل يكون جامد هكذا بالطريقه هذه. لاحظتوا؟ ونمرك عليه باش يشد البلاصه ديالو وسط من لو كاطو ديالي. هنايا بغيت ندير واحد الطبقه اخرى تاع لو بسكوي داير فوق منها، تيمكن لي نديرها، ما بغيتش نسد لو كاطو ديالي مباشره بلا كريم سيترون. دونك غادي نسدو حنا لو كاطو ديالنا مباشره بلا كريم سيترون، لانه هذا ستان كاطو كلاص، ما كاينش مشكل الا كانت فيه الكريمه كلها كلاص. بيان سور على حسب العلو ديال كل كاطو، كل واحد فينا يقدر يدير العلو اللي بغا. ثاني حاجه غادي نحاول نديرها نسد الجوانب هما الاولين، نتاكد انني سديت هاد الفراغات كلهم هما الاولين، نسد هاد الفراغات لداخل كلهم، ميبقى عندي حتى حاجه باينه. عاد من بعد نبدا تنفيني لو كاطو ديالي بشويه عليا بشويه. لاحظتوا المونتاج راه ساهل جدا، فقط نكون وجدت كل حاجه بوحدها، نكون بريباريت كل حاجه بوحدها. المونتاج راه ما فيهش حتى 5 ديال الدقائق، ما كاملاش عندي الا وجدت لي زيتاب كلهم، المراحل كلهم، كلشي تيكون ساهل. اذا هو لو كاطو ديالنا كملناه، مونطيناه بسرعه غابيدمون لانه كلشي واجد. وغادي ناخذ ان اوتر بابي كويسون نحطو فوق منه بشويه عليا بحال هكذا، وندخل كلشي المجمد، ندخل كلشي المجمد ليله كامله في الكونجيلاتور، يعني المجمد يجمد حتى غدا ان شاء الله. وديك لا كريم سيترون اللي خبيناها في الثلاجه بوزيتيف، يعني في ماشي في المجمد، في الثلاجه العاديه، هي اللي غادي نديروا لها كلاصاج من الفوق ونزينوه ان شاء الله ونقدموه. وشكرا لكم، والى اللقاء ان شاء الله حتى الحصه المقبله. اذا وصلنا للمرحله ديال التزيين ديال لاموس الشوكولا ديال الموس سيترون ديالنا. عفوا غنحتاجو شوكولا سوداء دائبه، غندير 50 غرام ديال الشوكولا العاديه و50 غرام ديال الشوكولا سبيسيال سوداء، بجوجهم غندوبهم فوق النار ونحاول ندير بهم واحد الديكور. غنحتاجو المورانغ حتى هو طايبه، هاد المورانغ هادي غنصوفوها في الطرس ديال لي طاق سيترون مورانغي، وبيان سور هذا اختيار. وغنحتاجو كذلك القشره ديال الليمون اولا الحامض اولا السيترون ولا الاورانج قشره باش نزينو بها هاد الطاق سيترون ديالنا. اذا درنا 50 غرام من الشوكولا العاديه، وغنديرو 50 غرام من الشوكولا سبيسيال، تقريبا هي 100 غرام. اوكي، وعلى بركه الله ندوبوها فوق النار مباشره. اوكي، اذا كيف العاده نبداو تندوبو الشوكولا ديالنا، 1 2 3، قلنا 10 ديال الثواني، 4 5 6 7 8 9 10، ونحيدو بيان سور من فوق النار، نبقاو تنحركو ونعاودو نرجعو حتى تذوب. اذا كيف كتلاحظوا مباشره فوق النار الشوكولا ديالي تندوبو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وتنحيد من فوق النار. لاحظتوا الكاسرونه راه ما سخوناش، وتنبقى تنحرك بهذا الشكل هذا. تنضرب الشوكولا ديالي، ما نحطوش فوق النار ونخليه، ضروري من التحراك، ضروري ما نبقى تنحرك. الا بانت لي لا كاسرول ديالي بردات تنعاود بطبيعه الحال كنرجع فوق النار. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اذا تبقى بهذه الطريقه هذه كنخدم بها، كنضرب الشكلاط ديالي حتى تيذوب ليا كامل، ونقدر ندير به الديكور اللي بغيت. اذا كي تلاحظوا هو الشكلاط ديالنا كيذوب بشويه بشويه مع التحرك بطبيعه الحال هكذا، ما تيبقاش يتحجر، ما تيبقاش يكون معجن. والشكلاط ديالي ما كنضيف عليه حتى حاجه باش نطلقوا، لا زيت لا زبده لا حتى حاجه، ولكن
ما خصش تكون عندي حتى قطره الماء في الكاسرونه ديالي، ما خصش تكون عندي حتى شي قطره ديال الماء، ما خصش تكون عندي هنا حراره سخونه بزاف، فقط حراره قريبه للجسم. وتنبقى بقات لي اخر مره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اذا كانت هذه اخر مره. نحيد. فوالا هو الشوكولا ديالي جاهز واجد باش ندير به الديكور اللي بغيت. اذا غناخذ بابي سيريغراف بحال هذا، نقسموه على جوج، غنحتاج غير النص ديالو، وغنحاول نخوي فوق منه الشوكولا اللي يلاه دوبتها. نحاول بيان سور نيطاليها بهذا الشكل هذا فوق من هذا البلاستيك هذا، بهذا الشكل هذا، ونحيدها من البلاصه ديالها، نخليها جانبا تبرد، ونجمع الشوكولا ديالي بطبيعه الحال، ونعاود نحركها باش نزيد بها ديكور اخر اختياري حتى هو. غنحاول نصوب واحد الكورلي ديال بابي كويسون، ان كورلي بهذا الشكل هذا، دونك على شكل مثلث. هذا غادي خصني ندرب عليه باش نولي كنتقن هذا الكورلي هذا. فوالا غنحاول ندور لو كورلي ديالي بهذا الشكل، ونبدا تنجمع حتى الاخير، وهكا غنكون حصلت على ان كورني ديال الشوكولا، ونخوي فيه الشوكولاط ديالي. اذا جبدنا لو كاطو ديالنا من المجمد، الكورني ديالنا هو درنا فيه الشوكولا. غنحاول نقطع واحد الخط يكون دقيق بزاف، نحيد الكركعات اللي باقي بارد. هاد لو بابي هذا بارد، لاحظوا معايا، وغنبدا تندير خطوطه هكذا رقاق بزاف بهذا الشكل هذا. يكونوا رقاق، الا قدرت نرققهم بزاف بزاف، لان التقطيعه ديال الكورني ديالي خصها تكون رقيقه بزاف بزاف. وبيان سور نحاول نعاود نهز ونحط فوق من الكاطو اللي هو بارد، ولا نعاود ندخلها للثلاجه ونخليها تبرد. اذا فوالا الخطوطه ديالنا هما درناهم، غندخلوهم للمجمد يبردوا مزيان باش يتحيدوا لنا من البابي كويسون. اذا غنمشيو للشوكولا ديالنا اللي طراسيناه قبل قليل، ونحاولوا حتى هو نطراسيو فيه بالموس مربعات بهذا الشكل هذا. شويه عليا نطراسي فيه دي كاري بهذا الشكل هذا، ونعاود عاوتاني نمشي للاتجاه الثاني. لا كريم سيترون هي جبدناها بقات لنا في الثلاجه مع لو كاطو ديالنا ديال السيترون، وغادي نحاولوا بشويه علينا نهزو السيترون بحال هكذا وندوزوه فوق لو كاطو ديالنا وهو بارد. لو سيترون ديالنا ما كنسخنوه ما حتى حاجه، وبيان سور هذا السيترون راه ما كانش فيه لا جيلاتين، هذا هو داك النصف اللي كنا طحناه وبقى لينا، وطحناه باش ندوزوه فوق لو كاطو ديالنا بطبيعه الحال. اذا غنخليوه يبرد فوق من لو كاطو ديالنا شويه عليه حتى يبرد. وباش يكون فيه لمعان واحد شويه تاع الناباج مطلوق بحال هكذا، ما يكونش قاصح، نخوي شويه ديال الناباج فوق من الكاطو ديالنا. بيان سور ناباج اختياري، وبشويه بلا سباتيل ندوز على الناباج بحال هكذا، يعني بسوانيوزمون باش يكون فوق من السيترون. فوالا ها هو الناباج دابا فوق السيترون باش يعطيني اللمعان. ومن بعد ناخذ لو شاليمون باش نديمولي لو كاطو ديالي.
اذا لو كاطو ديالنا ديال السيترون هو في البلاصه غادي نديموليوه ودرنا فوق شي حاجه اللي تهز من فوق لا طابل وغندورو عليه لو شاليمو من الجناب ونخليوه يسخن ويهبط بوحدو لو سيركل من الجناب باش يعطينا لو كاطو ديالنا يكون تري بيان فيني بيان سور. فوالا من بعد نهزو لو كاطو ديالنا بشويه من الوسط ونحاولو معاه بشويه نهبطو لو سيركل من الجناب بشويه علينا. فوالا اوكي. اذا غادي نحاولو نحطو لو كاطو ديالنا فوق واحد الطونطيل واحد السيبوره اللي يقدر يتحط فوق النار. هنا لو شوكولا ديالنا اللي قطعناه مربع غنحاولو نحيدو ليه لو بلاستيك ديالو من الفوق وبيان سور غيبقاو عندي الاجزاء ديال لو شوكولا ديالي مربع دي كاري غيطيحوا ليا بوحدهم وغنجيبهم في الجوانب ديال لو كاطو ديالي ديال السيترون ونبقى غادي تندور بحال هكذا على لو كاطو ديالي كامل بهذا الشكل حتى كنديرو كامل فيه لي شوكولا. ندور على لو كاطو ديالنا كامل بلي شوكولا ديالنا. اكيد كل واحد يقدر يزين بالشكل اللي بغا بالطريقه اللي بغا. دونك فوالا لو كاطو ديالنا هو كملناه في لا ديكوراسيون. غادي نحاولوا ناخذوا شي شويه ديال لا مورانغ اللي كاينه في الدرس تاع لي طاخت سيترون. غنحاولوا نحطوهم بهذه الطريقه لي مورانغ ديالنا ونجيو نديرو لي الشوكولا ديالنا حتى هما هنايا. بهذا الشكل. اذا بالنسبه للشوكولا ديالنا اللي درنا توطالور ها هو غنحاولوا نهبطوه بهذا الشكل هذا كندوزو الموس من تحت منه باش كيتقل علينا وكنبقاو نحاولوا نحيدوه بلا يكون فين يكون رقيق جدا. وعلى هذا الشكل هذا نحاولوا نقلعوه كامل بهذه الطريقه هذه باش يكون بيان سور بحال ديال الفوريموار يكون فين بهذا الشكل هذا. ونبداو بيان سور تنهزو هاد لو شوكولا ديالنا وتنحطوه بهذه الطريقه هذه. واو. هنا غادي ناخذ واحد النص ديال لورانج ديال ونحاولوا نقطعوا حتى هو يكون رقيق بزاف بحال هكذا. لورانج يكون رقيق جدا يكون فين ولا السيترون حتى هو يمكن ليا نديكوري به. وكناخذ هاد الاجزاء هادو كنقسمهم هكذا باش يكونوا تري بيان فيني. وبيان سور كنجي كل بلاصه تنحط فيها شي شويه ديال لورانج. بيان سور هادو كي قلت لكم كلهم اختيارات كل واحد يقدر يدير الديكور اللي بغا وبالطريقه اللي بغا. اوكي بقى لينا لاتوش ديال لا ميزون يعني تيكيت ميزون. كانت عندي اون بولونجري تندير فيها الاسم ديالي. هنا عندنا اكاديميه الشيف السعيدي تعليم الحلويات الفرنسيه. دونك تنحاولوا نحطوها بهذا الشكل هذا ونحاولوا نحطوا اون اوتر تيكيت ميزون بهذا الشكل ونحطوا واحده اخرى. نحطوا واحده اخرى هنايا، بوركوا با، ونحطوا واحده اخرى هنايا.
بهذا الشكل، وتتولي هذه الصورة النهائية ديال لو كاطو ديالنا ديال لاموس سيترون. اذا كانت هذه نهايه ديال الدرس ديال لاموس سيترون ديالنا، وكنتمنى والله ان الدرس يكون واضح ويكون مفهوم، وشكرا لكم، والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.